عليكم ازول فلاون. دابا تنتفرج في الماتش ديال فرنسا مع العراق. La mi-temps حبسوها، خرجوا النص ديال المتفرجين، قال لهم سيروا بحالكم. تقريبا المتفرجين كلهم خرجوهم من الاستاد، ما بقى حتى واحد. والماتش il a pas repris، ما رجعوش اللعابه يلعبوا، تيتسناو حتى تحبس العاصفة ديال الامطار. يا راه كانت الشتا خيط من السماء وما تتوقفش دقيقة. تبارك الله عليك يا المملكة المغربية، والله العظيم الحمد لله لانني مغربي. واللي يتحرك اللي يتحرك، وعاش الملك، الله الوطن الملك. وسير انا جاي.